السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيت اليوم وجبت لكم هاد التصويرة هادي اللي كنعتبرها تحفة وتحفة نادرة. فكما كتشوفوا هاد التصويرة هادي كل واحد وكيفاش كتبان ليه. كاين اللي كتبان ليه كاينه بنت على لا اليمين وشعرها صفر وطويل وهزه الكاس ديال القهوة ولا ديال العصير في يديها، وكاين جوج بنات على اليسار حتى هما وحده لابسه الكحل وشعرها صفر وطويل، وحده حتى هي شعرها صفر ولابسه كسوه اللي هي بيج، وكلهم ثلاثة هاد البنات هادو هازين القهوة في يديهم، وهما واقفين على الشارع وواقفين على بحال الطبلة ويديهم باينين، وكاين راجل موراهم وكاينه طوموبيل وكاين شجر وكاين واحد ال parasol فوق راسهم. دابا كاين مجموعة ديال الناس كل واحد اش كيشوف في هاد التصويره هادي، و كاينه مجموعة ثانية ديال الناس كيقولوا انهم كيبان لهم راجل وعنده اللحية، عنده الشعر طويل. كل واحد شنو كيقول وكل واحد شنو كيبان ليه في التصويره هادي. بغينا الراي ديالكم في هذه اللوحة هادي الفنية هادي، وبغيناكم تقولوا لينا في التعليق اشنو كيبان لكم نتوما من المرة الاولى. الا كانوا بصح كيبانوا لكم ثلاثة البنات هازين القهوة في يديهم، كما بانت لي انا الصراحة في المرة الاولى حتى انا بانوا لي ثلاثة بنات، ولكن بمجرد سديت عينيا وحليتهم بشوية غادي تبان لكم واحد التصويره اخرى، غادي يبان لكم واحد الرسم اخر في هاد التحفة هادي. بغيتكم في التعليق تكتبوا لي شنو بان لكم في المرة الاولى واشنو بان لكم في المرة الثانية مني كتسدوا عينيكم وكتحلوهم غير بشوية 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 اشنو بان لكم في هاد اللوحة هادي. غادي ننتظر التعاليق ديالكم، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنسونيش من الدعم ديالكم، like و subscribe اللي يلاه كيشوف القناة اول مرة. هذا الفيديو فقط درناه باش نضحكوا به وباش نشوفوا مدى الذكاء ديال الناس ومدى كل واحد شنو كيبان ليه في هاد اللوحة هادي وخلاص. ما تنسونيش وقولوا لنا شنو بان لكم. والسلام عليكم والله يعاونكم.